شوف خالد، انا حابة نعطي لك حاجة بصح ما تقوليش لا. اذا تهضري على الدراهم ما نديش بالك. خالد انت درت فيا بزاف الخير، دوكا جا الوقت اللي نقدر نرجع لك خيرك، ما تقوليش لا لا تعيش. بصح ما فهمتش مالك، حس في روحي طلاب خلاص، حاجة مديتها بكري ونسيتها. تسمى اذا انت تحس روحك طلاب، انا نحس روحي برانيه. Justement مالك، ماشي انا الراجل اللي يدي الدراهم لعند مرته. خلاص ديروا حاجة مليحة، دير كي شغل سلفتهم لك، وكي تعاود ترفد روحك رجعهم لي. خالد وما تقدر تكري بيهم طوموبيل، تدي محامي، تجري شوية على كوارتك. قبل اللي جبتيهم هذا؟ قلت لك المعلم ديالي كان يخلصني مليح وخبيتهم.